السلام عليكم، مساكم الله بالخير أو صبحكم الله بالخير. أنا اليوم جاي حابب أوضح كلمتين بس، أوصل كلمتين لأصحاب شاتات معينة، لأصحاب شركات لعبوا معي. أنا ما بقول والله فلان وفلان وفلان وفلان، بس كل شخص له ماضي عندي. بس أنا اليوم جاي بوضح النقطة هذه. في أشخاص يلعبون من تحت لتحت، في أشخاص يسوون حاجات يعني النظام يرسل بنت ومدري إيش هذا. لا، أنا إنسان كتاب مفتوح، أنا أتكلم عن نفسي كتاب مفتوح. أتمنى من كل صاحب موقع أنه يهتم بموقعه، يهتم بربعه، يعز ربعه، يرفع ربعه، بعدين يفكر بالناس. أنا مو والله فاتح لي شات، فاتح لي موقع ومجمع لي 3 بنات ولا 4 بنات وأرسلهم على الناس، رح صوري لي فلان ولا خرفلين لي فلان ولا جيبي لي فلان. يا حبيبي أنت ما تعتبر صاحب. هذه أول نقطة. النقطة الثانية، في ناس تكلمت، في ناس قالت وجهت كلام الشات عسلي، فأنا جاي اليوم أقولها بالثم المليان. والله فيفا شات عسلي، وفيفا إدارته، وفيفا جنتل، وأنا ما أبيع خويي. أنا ماني زي في بعض ناس يغدرون بالخوي لجل مصلحتهم وهذا. لا، أنا أبدي مصلحة خويي قبل مصلحتي. أنا اليوم اللي أترك فيه خوة جنتل، فأنا تركت الشبكة العنكبوتية، لأن أنا ما أنظر العسلي شات وأنظر الكايدتهم شات، كلها أنظر لها شات واحد. لأن من تخاوينا في نية صافية، ما تخاوينا موضوع نصب وما نصب ونلعب من تحت لتحت ومدري وشو. في أشخاص سبوا شخص وقدام الشخص هذا يمدحونه. أنا أبى أتكلم عن عبد الله الرشيدي. عبد الله الرشيدي ما يقارب 4 شهور الآن معي، هو اللي حاميني والحامي ربي قبل كل شيء. إنسان ما جاني منه إلا الطيب، ما جاني منه إلا كل خير، ما جاني منه إلا كل وقفة، أصحيه من نومه، أكلمه أبد، ما يوم من الأيام طلب مني مقابل ولا شيء. في ناس طلعوا عليه دعايات، طبعا أصحاب شاتات، حنا نشتري كمبيوتر لعبد الله، حنا مدري إيش. أنا عبد الله ما شفت منه أي شيء، وأنا أقولها بصوتي. لذلك أنا أبوجه كلمة الكل صاحب موقع زلابة، الكل صاحب موقع مسوي، أنا الولد الكفو هو طقعة ونص. لذلك الكلمة هذه أنا أقول ترقبوا جديد عسلي وجديد كايدتهم. وبعدين خلينا نتكلم بالواقع، سواء هذا كلام يسمع صاحب موقع سواء يسمع زائر. ما في شات جاب 900 و950 إلا عسلي وكايدتهم بدون انحراف. خلينا ننظر للشيء واقع، ما في شاتات منحرفة ما جابت الشيء هذا. أنا ما أقول لكم أمدح إدارتي ولا أمدح إدارة عسلي ولا هذا، بس لا، الواحد يتكلم بساحة مفتوحة. بعدين أنا إنسان كتاب مفتوح، أي شخص ماسك علي شيء، ماسك علي مقاطع، ما يحتاج يرسل لي بنات ولا شيء. هذه الساحة قدامه وينزل ويقول تفضل. يجيني والله شخص قبل أسبوع ينصحني، يقول لي انتبه من جنتل، هذا يغدر فيك، انتبه من فلان ترى مرسل لك فلانة. والله فيفا أبو تهاني، وفيفا خوته، وفيفا عبد الله الرشيدي، وفيفا كل صاحب موقع كفو. على فكرة ترى في أصحاب مواقع ناس ما يدرون عني، أنا مدحهم بغيابهم، ناس كفو، ناس يهتمون بربعهم، يهتمون بمواقعهم، ما عليهم بالناس. بس والله أنا مو أفتح لي شركة وهذا الشخص يعني يعرف معنى كلامي إيش، أفتح لي شركة وأروح أخرب بين أشخاص 2، أروح أوصل كلام الجنتل وأوصل كلام لأبو عايض، وآخر شيء والله أسحب مبلغ من جنتل وأسحب مبلغ من أبو عايض. لا يا حبيبي، في مثل يقول لك حبل الكذب قصير، أنت لعبت وأنت من قد اللعبة هذه. لذلك أنا أتكلم وأقولها عن نفسي، أنا الشخص هذا اللي أقصده هو عارف معنى كلامي. أنا ما راح أخليه يتهنى بالنت يوم واحد لو يفتح 1000 شات. أنا ما همني على فكرة الشات الصوتي يقفل ما يقفل، ما همني، بس همني إني أوقف مع خويي. أنا خويي ما خليه، هذا اللي حبيت أوضحه. لذلك على قولة الشبكة العنكبوتية ما يحتاج عاد نقول لكم يعني. خالد عايض العنزي
العمر 23، الاسم الحقيقي لؤي. انتم عارفين المقولات حقات ابو عايض، انسان صريح. حبيت اوجه الكلمة هذه. وشويو يملوك وعيون كل السهرانين معانا، ولع ضي الفقر، عويلي على حارق الدولار، عنوس من خواهم يفوز. الله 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 الله. يلا كل السهرانين وإدارة المنار، لعيال وايل لعيال وايل. الله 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 الله. عيون الشيخ المعلم فهد ابو صالح عزيز الغالي وعزيز الغالي. حي الله يا ابو عايض يا بن وايل، الله يعنوز ويا الاصايل. ابو عايض العيون اولاد ابو ظافر. حي الله يا ابو عايض يا بن وايل، اشهد بالله انتو عيال الاصايل. العن هالطبع الفيجن يا البنيه، كل ما تدق لي وحده حول وحدات. عوي سيجاري والله. العن هالطبع الفيجن يا البنيه، كل ما تحاكيني وحده حول وحدات. حول الشيخ ابو عايض. ارد اشارك قريبه لاجل الحلوات، ارد اشارك قريبه لاجل الحلوات. بعد بعد بعد